السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم. كي راكم؟ نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ديالي فرحانين وناشطين انتم ولا كاع اللي يعز عليكم. كيف العادة البنات، حطيت لاله احسان في l'asilo وقلت الجو كما كتشوفوا معايا مشمس وزوين، قلت غادي نطلع الليدل ندير فيه واحد الدوره، خصوصا البارح شفت في الكتالوج اليوم غيدخلوا حويجات زوينين، خصوصا الحويجات نتوع الحلويات كما كتعرفوا دابا راه مقبلين على راس العام. المهم غادي نديكم معايا نضربوا غير جولة فيه ومنها حج الزيارة كما كيقول لي ما شريت نزه، وانتم معايا. البنات كنجي دائما الليدل، كنحاول نجي ليه ديما مع الصباح، كنقول زعما باش نلقاه خاوي. من نهار كيحطوا بحال هكا les promotions ولا كيديروا الكاتالوج جديد كتصيبيه عامر. المهم غادي ندوز معكم مباشرة للبلاصه اللي فيها les promotions ديال الحلويات كما كتشوفوا معايا. حاطين البنات هنا عجينه السكر ولا la pasta di zucchero كما كتشوفوا معايا كاع اللوينات، حاطين الابيض، حاطين الشيبي، حاطين الفيانيدي، يعني اللي عندها شي عيد ميلاد هي تجي وتاخذها، والله العظيم ساهله في التصاويب ديالها. هنا كدير البنات واحد 49، وحاطين هادو les vermicelles ولا هادو اللي كنزينوا بهم les tartes ديالنا، كيديروا لهم البنات جوج يمكن 2.39. وكذلك هاد الشكيليطات كما كتشوفوا كنحطوهم فوق بانكيك ولا كنحطوهم فوق الطورطات. المهم كاع الحاجة اللي عندها علاقة بالتزيين ديال les tartes دايرينهم، كيديروا البنات هاد الشكيليطات غير 1.49. وعاد باش حاطين هاد les cannetti اللي كنديروا في الكيكه. المهم دايرين ليهم البنات حتى هما غير 69. حاطين البنات كاع الحويجات، تجيو واختاروا اللي بغيتو، خصوصا اللي قريب ليها عيد الميلاد ديال ولدها ولا ديال بنتها ديال وجيبه. انا البنات تقديت هذاك الشيء اللي غيخصني، ولا حتى اللي ما خاصنيش البنات تقديتو، لحقاش ملي كنحتاجو كنصيبو غالي. وعاد باش دزت معاكم لهنا، هنا البنات كما كتشوفوا كنحطوا بزاف ديال les machines. هنا دايرين هاد الماكينة ديال مطيشه اللي كطحن مطيشه كما كتشوفوا، وكطحن البنات يمكن حتى الكفتة كدير 49 ديال الاورو. وعاد باش حاطين هادو ديال الرياضة، شفت منهم بزاف نتاع البنات مخرجينهم، خصوصا هذه اللي غادي تشوفوا معايا، هذه ساهله البنات، يعني عندها بزاف ديال المنافع والله العظيم كنقول غادي ناخذها وباقا مترده، كدير 19 ديال الاورو. حاطين هاد la bilancia تدير، انا غنوريكم البنات الثمن ديالها. المهم راه حاطين بزاف غير جيو وشوفوا، خصوصا دابا كاين راس العام كيحاولوا بما امكان يجيبوا بحال هاد الحويجات اللي غادي يتمشاو ليهم، واللي كيديروا منهم حتى ريغالوات يعني هدايا مع بعضياتهم. ودايرين هاد les cestine ديال الصابون كيدير لهم 5 ديال الاورو. وما نكذبش عليكم انا كنجي كنبقى غير ندور فيه، وشحال من مرة كنقول غنصور ما غنصورش، الساعة تيقولوا لي البنات شوفي انت تقدري ما تعجبكش الحاجة mais غير صوري لينا وراه تنديروا معاك البال. المهم اليوم صورت لكم البنات، ها انتم كتشوفوا، نتمنى ان شاء الله ان يكونوا عجبوكم الحويجات اللي حاطين. اما هذه كانت سولاتني عليها واحد البنت، الا شافت الفيديو راه غادي تعرفني كنهضر عليها. هادو البنات les ساكيطات ولا les sachets اللي كنحطوا فيهم بحال هكا المانط ولا المخدات، كاينين 10 ديال البياسات كيديروا 13 ديال الاورو، 10 ديال البياسات، يعني من البياسه الكبيرة حتى البياسه الصغيرة اللي كنحطوا فيهم المخدات، وكتشفطي الهواء صافي باش تولي la sacchetta صغيرة ما كيبقاش ياخذ لك المسافة. وعاد باش هنا حاطين هذه اللي كيغسلوا بهم الزاج كدير 25 اورو. وحاطين سوبيرات كما غادي تشوفوا معايا، يعني سوبيرات اللي تيبقاو محتفظين على ال calories ديال الماكلة. وهنا هاد الطواجنه البنات، هاد الجميلات ديال السيراميكا حاطينهم البنات، كل مرة كنجي كنصيبهم، خصوصا هذه اللي غادي تشوفوا معايا هذه الحمراء كيديروا ما كيلصقوش، كيديروا 34 اورو. كاينين الكيسان بحال الشكل ديالهم. المهم البنات اش غادي نقول لكم، كاينين بزاف الحويجات. وهذه la griglia كدير 49 اورو، وهذه عجبتني حتى هي la griglia بالكاسرونات ديالها. هنا البنات كاينه هاد اللي كتعجن الخبز ولا كطيبو في نفس الوقت كدير 79. وهذه اللي كيسولوا عليها بزاف ديال البنات، هاد العصاره ديال الخضر كدير 79 الاورو. انا déjà عندي داكشي علاش ما تسوقتهاش هاد المرة. وكاينه هذه ديال الجيلاتو اللي كتصاوب ال glace للدراري الصغار، ساهله في الاستعمال، كدير 24 ديال الاورو. كما قلت لكم والله العظيم لا حويجات ديال اللي انا كيعجبوني، وصراحة اللي جابني ليها بزاف بزاف هما دوك الحويجات ديال الحلويات. وشي لعاب شفتهم نتاع الوليدات الصغار، قلت غادي ناخذ منهم الاحسان. وكاين البنات اللي كيهموا الامر، اللي عنده شي نونو ولا جدو ولا جداتو ولا بغى يدير régal، والله العظيم لا زوين. هذا الثمن ديالو تقريبا 15 ديال الاورو، فيه بزاف، 19 17 17، سمحوا لي، 17 ديال الاورو، فيه بزاف ديال الحويجات، يعني كيساعدوا الناس الكبار. المهم الليدل معروف عليه بالرخاوه ديالو وبالحويجات ديالو، كيكونوا صراحة زويونين. هاد ال supérette البنات déjà خديت منهم انا، يعني كل مرة كيحطوا منهم. والثمن ديالهم البنات كاينين 4 كبار، 4 صغار، وهادو جوجات كبارات كيديروا غير 2.50 اورو. وعاد باش هاد المقيبطات كيما كتشوفوا، المقيبطات ديال الحويجات وكذلك حتى ديال الكوزينه، بحال كي سالينا من شي sachet ديال البطاطا ولا ديال الجلبانه نسدوها بهم. كاينين هنا البنات شحال من حاجة كما قلت لكم، يعني زويونين. كاين حتى هاد الماكينة البنات ديال الخياطة كدير 199، يعني 200 ديال الاورو، وكانوا حطوا المرة اللي فاتت البنات سينجير كانوا داروها غير 70 اورو. كما قلت لكم حاولوا بما امكن حطوا بزاف ديال الحويجات اللي يديروا منهم الناس les cadeaux مع بعضياتهم مع حلول العام الجديد. هذه الماكينة البنات غير يدويه، بحال الا كانت عندك شي شرقه في شي قميجه ولا، كيديروا ليها 12 ديال الاورو. وهذه اللي كيصاوب شي دار ولا اللي عنده شي قادوس مهرس غير يتقداها، راه زوينين. انا شفتهم هاد المرة ملي نزلت في المغرب الثمن ديالهم غالي، mais هنا كيديروا البنات غير 30 ديال الاورو، يعني تقريبا بحال قلتي 6000 ريال، mais راهم inox. وعاد باش كاينين هنا البيجامات البنات، تقريبا الاغلبية ديالهم كيديروا 7 اورو، 9 اورو، زويونين وعلى حسب هذاك الشيء اللي كيبغيو نيت الوليدات، لا بالنسبة للبنات ولا بالنسبة للوليدات. كما كتشوفوا انا صراحة نضمن لكم الحويجات ديال ليدل غزالين. وكما قلت لكم في الاول كنحاول ديما نجي البنات ونشوف، واخا ما كتعجبنيش الحاجة بعض المرات الثمن ديالها ولا الرخص ديالها هو اللي كيخليني ناخذها ونحتفظ بها حتى وكان تجيبها الوجيبه وعاد باش كنستعملها. كما شفتوا معايا الاغلبية ديال الحويجات اللي حاطين ديال راس العام، ديال اللي عندهم علاقة بالناتالي، بيجامات ديال الكبار وديال الصغار. المهم درت لكم واحد الدويره بحال هكا خفيفة ظريفة، تشوفوا حتى نتوما ما ربما تعجبكم شي حاجة. وعاد باش دايرين في المواد الغذائية حتى هما دايرين فيها البنات التخفيض كما كتشوفوا، يعني كلشي عنده علاقة براس العام. صافي هنا البنات غادي ندوز ناخذ اللعبة اللي بانت لي في الكتالوج صراحة واللي عجباتني، وملي غنوصل ان شاء الله للدار غادي نشاركها معكم ونشارك معكم حتى جميع اللعب اللي كنت déjà خديت ليها من الليدل، اللي صراحة زويونين ما تخافيش عليهم، يعني ما يتهرسوا ما والو، كلهم مصوبين من تاع الخشب. صافي البنات هنا كنكون ساليت معكم، نتلاقى معكم ان شاء الله ملي نوصل للدار. ونتمنى البنات تكون عجباتكم الجولة ديال ليدل، وفعلا ليدل كيكونوا فيه حويجات غزالين. المهم خديت شي brioche باش نفطر به، وخديت هاد اللعبة للاحسان كما كتشوفوا معايا. هاد اللعبة البنات فيها سبورة بالطباشير وسبوره بستيلو، وفي نفس الوقت كيلصقوا هاد سميتو هاد الاشكال، منهم حيوانات منهم بزاف ديال المسائل كيتلصقوا بحال شكل الكلاميتا. المهم اللي بغيت نقول لكم خصوصا الامهات اللي متبعيني بخصوص لاله احسان، انا كناخذ الاغلبية ديال اللعب ديالها كناخذهم من ليدل، خصوصا ملي كيخرجوا كيديروا لهم واحد يومين 3 ايام تيحطوهم في واحد البلاصة كيديروا لهم تخفيض 5 اورو، 4 اورو، 3 اورو. المهم هادو البنات باش ما كان ماشي غير الوليدات اللي بحال لاله احسان، mais كاع الوليدات، يعني يبعدوا شوية من التلفازه ويبعدوا شوية كذلك حتى من التليفون. خديت لي هذا وغادي نشارك معكم كذلك حتى الحويجات اللي كنت déjà خديت لها شحال هادي من ليدل. داكشي علاش كنشجعكم تمشيو وتقداو منه، حويجاتو صراحة زويونين. ها نتوما البنات بقاو دائما. خديت لها البنات هاد اللعبة والله العظيم لا زوينين وديال الخشب، يعني ما تخافيش من حتى شي حاجة. ولعبه وحده كيكونوا فيها بزاف ديال الالعاب كما شفتوا دابا. هذه كيحطوا فيها بحال هكا الحيوانات كيتعرفوا عليهم بالاسامي ديالهم، وكتنوض هي كتركبهم على حسب الالوان كما كتشوفوا، وفي نفس الوقت على حسب la forme ديال اللعبة وشحال من رقم. هذه كيكون فيها غير وحده. انا نعطيكم دابا البنات غير مثال. هذه كيكون فيها واحد، يعني كتعرف على الارقام، الاحجام، الالوان، بزاف ديال المسائل. وهذه كنت déjà شاركتها معكم، بلا سميتو ديالها، خديت لها la cassetière ديالها، فيها حتى هي. ها فيها كاع داكشي اللي كنتقداو. ها نتوما، ها فيها les coteletti، فيها التيد، فيها la pasta. المهم كاع داكشي اللي كيكون عندنا واللي كتشوفوه في la spesa ديالنا الطبيعية كيكون في هاد cestino. وخديت ليها كذلك حتى la tastière ديالو. الناس اللي متبعيني في التيك توك ولا في الانستغرام، راني déjà كنحط فيديوهات بحال هاد الشكل. وعاده باش هادو البنات، هادو راه تيلازموني فما كنكون مسافرة كنديهم معايا. ها نتوما كاين هادو، قلت لكم راه مزيانين ليهم بزاف بزاف. ها نتوما شوفوا معايا، كينميو المهارات ديال الدري، حسية وحركيه وذهنيه، يعني كلشي البنات. ها نتوما خديت هادو، وخديت هادو ديال الارقام، هادو ديال الخميس، يعني الاغلبية فيهم بحال دابا هادي خديتها البنات غير ب 3 اورو، والاغلى وحده فيهم راه خديتها ب 7 اورو، حتى هذه ديال اليوم اللي شاركت معكم. وخديت لك هادو، يعني هاد الحويجات اللي كتشوفوها البنات راه تماما بحالهم بحال الحويجات اللي كيكونوا عند la fisioterapista وحده، حتى عند la cofidista كيكونوا عندها هاد المسائل. صافي، هادشي اللي كنت بغيت نشارك معكم. نتمنى البنات هاد الجولة تكون ولا هاد الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وحتى نتوما تخدموا مع وليداتكم. وكنتمنى لكم يوم سعيد، وكنقول لكم bye bye، مع السلامة البنات.